السلام عليكم متتبعي الكرام، مرحبا بكم ديما عند حجيوه. كما كتلاحظوا معنا الصغار، مطبخ عصري. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم بال design ديالو بطبيعة الحال، والمعلمين اللي يخدموا فيها الله يعطيهم الصحة كلهم، لا من ال électricien ولا من ال plombier ولا من مول الرخام حتى هو. الخدمة هي كتهضر على راسها. كما كتلاحظوا معنا، حاولنا نديرو شبكة العطريه الجنب تستغل 20 سنتي. بالنسبة للمعالق والمواس حتى هما هي البلاصة ديالهم بطبيعة الحال ديما تيبقى. هذا بالنسبة لل poignée كولا sans poignée كولا كما كتلاحظوا. مجوره، حاولنا نقسموا هاد جوج مجوره، حاولنا نديرو واحد المجر واحد اخر من الداخل. l'évier كما كتلاحظوا Soplan. بالنسبة لل marbre noir Galaxy. Les portes طوشلاش. بالنسبة لل produit ديالها لاطي les caissons الصندوق. وبالنسبة les façades high gloss. حاولنا ناخذ هاد الشكه العطريه وناخذ les niches هنا décoration باش la cuisine ديما نعطيوها شوية ديال الجمالية بطبيعة الحال. ال LED ديالها كما كتلاحظوا معنا ال LED. الماء بالنسبة ل l'évier حتى هو كما كتشوفوا، l'évier حتى هو Soplan والروبيني ديالو في noir. ثلاجه ديال 60 سنتيم. نتمنى تنال الاعجاب ديالكم هاد la cuisine هادي. ما تنساوش الاشتراك ديما مع حاج جوا باش يوصلكم الجديد ان شاء الله بحول الله.